لا تحسبوا ربعكم ولا طللة أول حي فراقكم قتل قد تلفت قبله النفوس بكم وأكثرت في هواكم العذلة خلا وفيه أهل وأوحشنا وفيه صرم مروح إبلة لو سار ذاك الحبيب عن فلك ما رضي الشمس برجه بدلا أحبه والهوى وأدؤره وكل حب صبابة وولى ينصرها الغيث وهي ظامئة إلى سواه وسحبها هطلة وحربا منك يا جدايتها مقيمة فعلا ومرتحلا لو خلط المسك والعبير بها ولست فيها لخلتها تفلا أنا ابن من بعضه يفوق أبا الباحث والنجل بعض من نجل وإنما يذكر الجدود لهم من نفروه وأنفدوا حيلا فخرا لعظم أروح مشتملة وسمهريا أروح معتقلة وليفخر الفخر إذ غدوت به مرتديا خيره ومنتعلا أنا الذي بين الإله به الأقدار والمرء حيثما جعل جوهرة تفرح الشراف بها وغصة لا تسيغها السفلة إن الكذاب الذي أكاد به أهون عندي من الذي نقل فلا مبالي ولا مداج ولا وان ولا عاجز ولا تكل وذارع سفته فخر لقى في الملتقى والعجاج والعجل وسامع رعته بقافية يحار فيها المنقح القول وربما أشهد الطعام معي من لا يساوي الخبز الذي أكله ويظهر الجهل بي وأعرفه والدر در برغم من جهله مستحيا من أبي العشائر أن أسحب في غير أرضه حللا أسحبها عنده لدى ملك ثيابه من جليسه وجلة وبيض غلمانه كنائله أول محمول سيبه الحملة ما لي لا أمدح الحسين ولا أبذل مثل الود الذي بذل أأخفت العين عنده أثرا أم بلغ الكيدبان ما أمله أم ليس ضراب كل جمجمة منخوة ساعة الوغى زعل
وصاحب الجود ما يفارقه لو كان للجود منطق عذلا، وراكب الهوى لا يفتره لو كان للهول محزم هزلا، وفارس الأحمر المكلل في طيء المشرع القنا قبلا. لما رأت وجهه خيولهم أقسم بالله لا رأت كفلا، فأكبروا فعله وأصغره، أكبر من فعله الذي فعله. القاطع الواصل الكميل فلا بعض جميل عن بعضه شغلا، فواهب والرماح تزجره، وطاعن والهبات متصلة، وكلما أمن البلاد سرى، وكلما خيف منزل نزل، وكلما جاهر العدو ضحى أمكن حتى كأنه ختل. يحتقر البيض واللدان إذا سن عليه الدلاص أو نشل، قد هذبت فهمه الفقاهة لي، وهذبت شعري الفصاحة له، فصرت كالسيف حامدا يده، لا يحمد السيف كل من حمله.